قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك، قبل أن يرتد إليك طرفك. المقصود بارتداد الطرف يعني أن يمد بصره إلى مسافة بعيدة ينظر، ثم يرجع البصر إلى مكانه. ففي هذه الأثناء الوقت اليسير يعتبر تجد العرش عندك. من هذا الذي قال هذه الكلمة الذي وصف في الآية الكريمة بأن عنده علم من الكتاب؟ قال الشيخ يحتمل أنه كما قال أكثر المفسرين إنه رجل صالح قد أعطي الاسم الأعظم الذي إذا دعي الله به أجاب وإذا سئل به أعطى سبحانه وتعالى، فيكون هذا من باب كرامات الأولياء، وعده جماعة من العلم في هذا الباب. دعا الله جل وعلا، وبعضهم بل عدد من المفسرين ذكروا أن اسمه آصف بن برخيا، وأنه كاتب سليمان ومن المقربين عنده ومن أهل الصلاح والعبادة. فدعا الله سبحانه وتعالى، دعا الله فحملت الملائكة العرش وأتت به إلى مجلس سليمان ومكان سليمان في نفس الوقت هذا الذي حدد قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي، حملته الملائكة. هذا أخذ منه العلماء فائدة، وهي أن السياق كله أخذ منه العلماء فائدة أن الجن أقوى من البشر، والملائكة أقوى من الجن، لأن هذا الآن مقياس الاتيان بالعرش. فالعرض الذي كان من الجن في ما هو يعني في ما أقدرهم الله سبحانه وتعالى عليه، قال قبل أن تقوم مقامك. ولما قال الذي عنده علم من الكتاب قبل أن يرتد إليك طرفك وحملته الملائكة، جاءته في وقت أسرع من هذا بكثير. فهذا يدل على أن القوة التي آتاها الله سبحانه وتعالى الملائكة أقوى من القوة التي عند الجن. الآن نقل العرش في هذه اللحظة اليسيرة جدا من المسافة تلك البعيدة. لو نظرنا في التطور الآن، الصناعات والطائرات ووسائل النقل وسرعة ما وصلوا إلى هذا ولا قريب منه، ما وصلوا إلى هذا ولا إلى قريب منه. مما سمعناه من والدي حفظه الله في شرح لسنن أبي داود، قال ما نصه، قال وهذا الشيء لم يحصل في هذا الزمان الذي ظهر فيه التقدم في الصناعة، ولن يصلوا إلى ذلك أبدا، لأن الذي حصل لسليمان ملك أعطاه الله له ولن يعطيه أحد من بعده. وتقدمت دعوة سليمان التي بذلك، واستجاب الله سبحانه وتعالى دعاءه.